هذا مصباح تيقول لك طلعني. سميتو فين هو داك؟ انس ولا ما سميتو؟ USA. فين هو داك الدري؟ الكومونتيرات قال طلعني طلعني طلعني. فين هو هذا؟ والله ما عرفت فين هو. المهم طلع الدري هذا. سي ايمن مرحبا، نطلعك اخي ديالي نشوف هذا واش عنده connexion ولا لا. الدري هذا تا هو كان كيتسنى. جاوبوا هذا. طلع الدريري هذا، طلع اخويا ايمن مرحبا بك. المغرب المشكلة خوافه، راه تنقول لكم ديك النهار الا نهضروا على هذا الموضوع هذا مزيان. السلام عليكم. السلام عليكم خويا، كي داير؟ بخير؟ الله يحفظك اخي ايمن، انت هاني بخير؟ هاني صح لاباس. انا غادي نبان لك دابا، انا غادي نمشي للدار دابا. كنت غنسولك واش شعل الضو ولا واش خارج ولا داخل؟ عاد خرجت من الطوموبيل كنت صايق. مرحبا بك. اول مرة طلع معايا ولا فين طلعتي؟ طلعت معاك شي عامين هادي. مبروك. الله يبارك فيك خويا. تزوجتي ولا مبروك. مازال؟ لا لا مازال ما تزوجتش. ماشي، لا يجيب بنت الناس. اقول لي اش من بلاصة؟ كنت في بوسطن اخر مرة طلعت معاك، mais دابا تحولت نيو جيرسي. اخويا ما كره، ما لقيتي فين تمشي، قلت الولايات. خاصك تعرف علاش جيت لها. يلا قلنا اخويا عطيني شي حاجة زوينة في ديك نيو جيرسي، يلا نطلق معاك ودنك. انا خويا كنت كنسكن في بوسطن قبل، وكنت بديت دخلت لل sales، شي حاجة اللي يقول لك لا وال sales اخر حاجة باغيين يديروا. المهم ومن تما فاش ولات عندي équipe كبيرة قررت انني نحل ال business ديالي ديال ال sales، وانا خاصني نريكروتي بزاف، خاصني نخدم بزاف ديال الناس، وما كايناش شي بلاصة احسن من نيو جيرسي تخدم فيها الناس. دابا شنو النوع ديال ال sales اللي كدير؟ خويا خدام مع فرايزن. نتوما ما دابا عندكمش كتصوني على الناس باش يبدلوا la ligne ديالهم من شي شبكة ما اخرى؟ كنصونيوش على الناس، كنخدموا نيشان، كنمشيو عندهم للديور. داكشي علاش قلت لك بزاف ديال الناس كيقول لك باللي لا وغادي نمشي وغادي نبدا ندق في الزنقة وكذا. نفس الحاجة درت انا، دخلت انا وبديت كنمشي، ومن هذوك الناس اللي كيمشيو كيصدعوا الناس ويدقوا لهم ويبيعوا، فهمتي؟ هذيك الخدمة راه ما ساهلاش الصاط، لانه كتبقى تدق ويخرج شي واحد بشي فردي ولا شي لعيبة، وخصوصا هذا النوع ديال ال sales كيكونوا شوية فهمتيني، يعني ديما دير attention. وكيفاش جيتي بعدا الميريكان؟ نرجعوا شوية باش يعرفوك الناس. كنت جيت بالقرعة شي شحال مرة دفعتي القرعة؟ مرة واحدة انت واقيلا؟ مرة واحدة. شديت الباك دفعت مرة واحدة طلعت. يعني صافي الناس اللي دفعوا جوج المرات استراليا سويسرا تونادي. خويا دفع مرات 7 8 المرات ما جاتش فيه. هادشي اللي دابا القرعة ولات كتقبل غير مرة واحدة، دفعتي ما جاتش فيك داكشي اللي اهو كاين. سير لكندا. قول لي وجيتي، شنو خدمتي في الاول؟ خويا جيت في الاول دفعت المدرسة، قريت خديت الدبلوم ديالي في هندسة architecture. من وراها بديت كنشوف les salaires، لقيت راسي ضيعت 5 سنين، ماشي 5 سنين 4 سنين ونص من حياتي. قلت اللهم نقلب على شي حرفه اخرى. كنت جالس كنقلب على خداميه فاش طحت على هذه الخدمة هذه ديال ال sales. وشحال انت في الميريكان؟ شي 5 سنين. شحال في عمرك دابا؟ دابا 24 عام. لا انت شحال كانت عمرك وجيتي في الميريكان؟ 17 عام؟ Non كانت عمري 18 عام. انت بحال الدري اللي طلع معايا الميكانيكي، انت بحال يعني ما ضربتيش تماره، جيتي زايد بارد. ضربت تماره، ضربت حقي في المغرب. تماره ديال سميتو الباليزات للطياره ولا شنو؟ ضربت تماره القراية. انا نسول الدراري بالرجوله، اجي نسولكم واش دابا الدري بحال دابا الدري هذا الدري الاخر، يعني قريتي حتى الباك، شديتي الباك، الفيزا كتسناك ميريكان وكتقول لي ضربتي تماره، ودابا دوك اللي كيتفرجوا فيا راه في عمرهم كدا و30 عام كدا و40 عام، خدموا في الاسواق، باعوا الميكا، هزوا الصنادق، خدموا في الحوت، ضربوا هادي، مشاو مع 6 الصباح، ضربوا الفلاحة، ضربوا الصابه، السيمه. كيفاش دابا دوك اللي كيتفرجوا فينا وداروا التماره شنو غيقولوا دابا؟ واه خويا كله كيفاش رزقات الدنيا. يلا تماره ضربتي تماره. جينا ضربنا راه غيتقلقوا عليك. غير شوف اي واحد الخوت جا الميريكان وقال في عمره قل من 20 عام وقال لك ضربت تماره عندك وتقولوا راه غيتقلقوا عليك صحاب اللايفات. انا باش نقول لكم الاخوان، حضيو راسكم. قول لي كمل. وخدمتي في الاول، قول عاود لي الخدمة اللي خدمتي في الاول. في الاول جيت، كانوا عندي العائله، لصقوني في واحد ال gas station. قال لي حقا خصك تعلم اللغه. انت جاي ما كنعرفش، خدمت ب 8 دولار 4 السوايع في النهار، ما كاين لا فلوس لا والو. من وراها بديت كنقرا وخدام في ديك gas station، خدمت في Burger King، جالس كنبيع الماكله. خرجت دخلت المطار، كاع دوك الخدامين اللي كيديروا المغاربة كاملين. دخلت المطار خدمت فيه تا هو واحد 6 شهور. خرجت، مشيت، درت ديليفري في Uber، خدمت في امازون. خرجت من امازون، خدمت مع دوك صحاب ال insurance، حتى هما كتمشي للديورات دير inspection. هادشي كامل خدمت فيه قبل، عاد من وراها دخلت لل sales. وال sales لقيتي فيه شوية ديال الفلوس في ال commission ولا في السوايع؟ في ال commission كاع، ما كتخدم بالسوايع بمره. في بوسطن كان كيكون هذاك ال minimum wage مع الولايه، كنظن باللي غير بوسطن وسياتل بجوجهم كيكون فيهم minimum wage، mais كاينه فلوس كحلة في ال sales، فهمتي؟ فاش كنقول لك فلوس كحله، ديك الوقيته كنت داخل امازون كندخل 600 700 دولار في السيمانه، وكتكون فرحان بها. جاي من المغرب، دخل 600 دولار في السيمانه راه 6000 درهم، استاذ كيقري شهر في المغرب باش يشدها. دخلت لل sales، السيمانة الاولى ديالي مدخل فيها 3500 دولار، السيمانة الثانية مدخل فيها 4000 دولار. صافي، بقيت ديما كندخل 4000 4000 4000. ولكن واش داك غير يعني غير في واحد الوقيته، période محدوده، ولا على طول العام؟ لا، على طول العام. دابا واللي حاليا كتقول انه ال sales في الخدمة ديالك ديال ال sales مع Verizon كتدخل 3000 دولار في السيمانه؟ في الاول كنت كندخل 3000 4000 في دولار في السيمانه. من يعني هادشي في وراها الاول، ما تهضرش على دابا. لا، دابا ما بقيتش كنبيع انا بمره. فاش كتولي عندك واحد l'équipe كبيره، فاش كيولي عندك مثلا واحد l'équipe اللي كتدخل مثلا واحد 60 مبيعه 70 مبيعه في السيمانه، شنو كيطرا؟ هذاك المدير ديالك، هذاك ال manager ديالك اللي انت خدام معاه، كي expand ي وكيحل لك بيرو ديالك. كنت انا دابا انت كنت وليتي كتدخل اكثر من كتمشي 3000 في السيمانه، اش اللي بغيتي تقول voilà. لي؟ انا ما كنبيع ما والو، كنمشي الصباح كنمشي للبيرو ديالي، خدام كنعلم الناس كيفاش يبيعوا، مع 12 ونص كنرجع للدار نرتاح، والناس تبارك الله كيخرجوا عليك. يمشيو يبيعوا. وخدام يعني ماشي مع Verizon، خدام يعني ك contractor، ياك؟ contractor مع Verizon. Verizon غير ال client ديالي. ما عجبتنيش Verizon غدا نمشي نسني مع AT&T، ما عجبتنيش AT&T نمشي نسني مع اصحاب سولار غدا، فهمتي؟ صافي، يعني تقريبا. وشنو سميت الخدمة ديالك بالنسبة للناس اللي في امريكا؟ direct marketing، فهمتي؟ يعني تخدم مع اي agence، ماشي بالضرورة غير مع اي agence. عاد حلينا مثلا في سياتل، عاد حلينا عندنا واحد ال manager اخر حلينا ليه مع Lumen، ما تقدر تكون سمعتي بها. لا، ما عرفتش. راه عاد بدات تما، AT&T غادي تشريها. حلينا ليه تما، راه خدام. Lumen خلصاتو غير باش يتحول من Verizon، باش يتحول Lumen، انه يتحول من بنسلفانيا هنايا لسياتل، عطاوه 130 مليون غير باش يتحول. هما اللي خلصوا ليه الشركة اللي غادي يشد، هما اللي خلصوا ليه البلاصة فين غادي يعيش. l'équipe اللي دا معاه ما عرفت 15 16 ديال بنادم من بنسلفانيا لتما، خلصوا ليه كل شيء وعطاوه 1300 1030 130 الف دولار غير باش يتحول. تبارك الله عليك، لا مزيان. كمل في هذا ال plan هذا، لانه تقدر تصلح واحد المرحلة تولي انت اللي حل ال business ديالك يعني. ما دابا ولا عندي ال business ديالي، ما صافي déjà حليت من بوسطن، داكشي علاش وليتي عارف تحرميت كيفاش تلقى les contrats وداك الشيء. voilà، فهمتي؟ اصلا هذاك السيد اللي انت كتخدم معاه في الاول، مثلا انا عندي دابا الناس خدامين، فاش كيبان ليا شي واحد قافز، فاش كيبان ليا شي واحد حتى هو في يدو، ما كنبغيش نبقى حادها غير بيا انا، كنحل يعني دابا شركة تقدر اخرى. تخدم معاك دراري في ميريكان كاينين في ولايات اخرين؟ ولايات اخرين دابا لا، mais مثلا في ال future دابا عندي هذا البيرو اللي كاين في نيو جيرسي، ممكن من هنا واحد 6 شهور 7 شهور يكون عندي بيرو اخر كاين في فيرجينيا for example. وتهاير الناس من ولايات اخرين. الناس تما، voilà. برافو عليك، والله لا مزيان، برافو. وشنو النصيحة اللي تقدر تنصح الدراري اللي بغاو يخدموا خدامي زوينين بحال هكا؟ شنو يتعلموا؟ اللغه؟ النصيحة اللي نصحتي قبيلة الدري المغربي، حاول ما تدوزش وقتك غير مع المغاربه، حيت المغاربة شنو كيعرفوا؟ كيعرفوا هذوك الخدمات، يقول لك سير خدم في Uber، سير دير truck، سير دير المطار، سير دير Burger King، سير ل Dunkin. هادو هما الخدامين اللي غادي ينصحوك بهم. ما كاينش شي واحد اللي غيجي وغيقول لك مثلا ها انت راه هادي راه تقدر تبداها وتحل المشروع ديالك، ها انت سير تعلم ال construction وراه غادي تدخل فيها الفلوس، ها انت سير تعلم الحلاقة وراه غادي تدخل فيها الفلوس، سير دوز وقيته مع المراكنه، سير دوز وقيته مع الناس اللي كيجيو من Europe. حتى هما هادو هما الناس اللي كيجيو كاملين كيبداو مشاريع ديالهم. الا بغيتي توصل خاصك دوز وقيته مع الناس اللي وصلوا حتى هما. علاش؟ حيت عندهم افكار، دازوا من تجارب حتى هما، وكيدوزوك كيوروك الطرقان. عكس الا بقيتي خدام غير داكشي اللي داروا المغاربه. انت واحد اللي كينصحك وكيدخل 800 دولار وهو كاين هنايا 20 عام، 30 عام، هذا شنو بغى ينصحك؟ فهمتي؟ لا لا، كلام زوين والله. تبارك الله عليك اخي ايمن، ما عندي ما يتسالك. شكرا بزاف حيت طلعتي معنا والله يوفقك. وقبل ما سميتو، غادي تتزوج مغربية ولا ڭاوريه؟ واللي كتب الله هي اللي غطرا. قول لي يا صاحبي، ما تقول ليش كتب الله، قول لي شنو القلب بغى. ما كرهناش مغربيه، طلعات ڭاوريه راه هو المكتاب. يعني اللي تفاهمتي معاه بجوج، ما عندكش مشكل؟ voilà. ما عندي مشكل انا، لا في مغاربة لا في ڭور، اللي طرا مع المكتاب راه داكشي اللي كاين. الله يسهل عليك اخي ديالي، تبارك الله عليك وانسان مجتهد، الله يوفقك. يلا خويا. الله يحفظك اخي ايمن، تهلا لي في راسك، الله يعاونك. انا بغيت نجاوب على واحد ال commentaire، عاد نطلع سميتو معنا. بغيت نجاوب على هاد النوع ديال الكومونتيرات الصاد، كنشوفهم مرة مرة وكيصيفطوهم ليا شي وحدين. اسمع، هاد البنت هذا وقيلا حسن بوديره، حسن صحابني بنت. سي قالك سي حسن، قالك في الاخر غيجمعوك في الكفن. كيجيو ميساجات بزاف بحال هادو. تنظن انه كاينين بزاف ديال الشباب في الغربة ولا حتى في المغرب، ما تيهمش فين كنت، une fois تكون واحد عايش واحد الحاجة زوينة ولا شريتي شي حاجة زوينة ولا عايش الحياة en général، كيجيوك ميساجات بزاف بحال هادو، تيقول لك راه اخرتك غير غادي تمشي، غادي يكفنوك وغادي تمشي، وخدم لاخرتك وسير دير هادي وفيق مع 4 الصباح وصلي وراه اخرتها كنا غنموتوا. صافي، دابا غير حيتاش اخرتنا غنموتوا وغادي نتكفنوا وغادي نتدفنوا ما نعيشوش دابا؟ يعني شنو دابا حاليا نبقاو نتسناو حتى نموتوا؟ هاد النهار وهاد العام والعام الجاي وال20 عام الجاية و30 عام و40 عام و50 عام و60 عام، نبقاو نتسناو حنا تيجي الكفن؟ صافي، دابا غنجاوبوا هاد العقلية ديال العالم السابع. هنا اخوان، حاولوا تهبطوا معايا واحد جوج درجات غير شويه، غير 5 دقائق ما نفوتوهاش ولا ما كاملاش. نهضروا مع هاد العقليات هادو اللي فوق ما دير شي حاجة زوينة ولا يطلع شي واحد زوين تيقول في الاخر غيدفنوك، في الاخر غير غتموت، في الاخر غتمشي وما دي معاك والو في الاخر. وشوف دابا شنو غنديرو، شنو غندير انا هاد العشيه؟ دابا عندنا 3 د العشية وثلث، شنو نتسنى انا؟ نتسنى حتى الغدا ثاني نشوف واش يجي لك في الغدا الصباح ولا السيمانة الجاية، ولا ما جاش هاد السيمانة هادي، ولا ما جاش هاد الشهر الجاي، ولا جاتني البرا ديال التليفون خاصني نخلصها، ونقول لهم غيصبروا معايا تيجي الكفن. عرفتي، راه كنحاول نفكر بالمنطق ديالهم، فهمونا الاخوان، لانه هادشي اللي كيتعاود بزاف. يعني ما فهمتش انا كيفاش الناس كيفكروا ومنين كيفكروا، واش عندهم حتى هما مخ بحالنا؟ دابا انا بغيت غير نعرف، دابا انا دابا بنادم طالع خدام على راسو، ديال business، كيدخل فلوس زوين الى اخره، ناجح في حياته، شنو نقول له؟ ما تخدمش، تسنى خويا تيجي الكفن؟ ودابا طالع غير تمنطقوا، عطوني المنطق ديال هذا. دابا راني كنحاول نمشي في المنطق ديالو. وتدير شي حاجة زوينة في حياتك تقولك ويلي ودير لاخرتك، وما هذا الشيء ديال دابا راه ما غيمشي فيه، وما تعيش دابا الصاد. إيه، دابا غير دابا جاوبني، دابا واش ربي دابا خلقنا هنا غير باش نتسناو حنا الكفن، ما نعيشوش الدنيا، ما نستمتعوش بالدنيا؟ زوينة عندك هاد القضية ديال الكفن وكذا. ودابا في ميريكان، دابا انت كتفرج فيها، يعني راه باغي تجي ميريكان. علاش باغي تجي ميريكان؟ ياك الكفن جاي، وخليك جالس في المغرب، خليك تتكفن تمايا، اصلا راك مكفن. هاي غير ما لقيتيش هاد القضية هادي ولا ما وصلتيش، لان كاين واحد النوع ديال الحسد. الحسد فيه انواع، كتشوفك انسان ناجح وكيبقى يقول لك باللي وتعيا ما طير، وراه في الاخر غادي تمشي وغيديوها لك وغيديروها لك وفعلوها، وراه كلشي، راه حتى واحد ما يدي معاه شي حاجة. الصافي، تزادينا عرياني وغنمشيو عرياني، ولكن الحمد لله هو انه فاش غادي تمشي عشتي، وتا فاش قبل ما تموت وغتكون عندك واحد 70 عام ولا 100 عام، غادي تهضر مع وليداتك ومع ولاد وليداتك وغتبقى تقول لهم انا ولدي فين كنت كنمشي وها شنو درت، وباباكم اللي كبرتو انا ولدتو ها فين كنت كندي، وتصاور فين مشينا وتسارينا وعشنا. وهذا هو الفرق ما بين الانسان ناجح وما بينك نتايا، فاش غادي دير وليدات كتبقى تقول ما ولدي وليداتي راه كنت جالس كنتسنى غير الكفن. ولاد العبد الربي اللي تيخريوني بالضحك. راه ولكن شوف، راه كنا فهمتي، راه حتى واحد ما غيدي معاه شي حاجة الصاد، راه كنا هادشي كامل غير كيمشي، ولكن الحمد لله هو انك كتعيش وكتهلا في والديك. وكتعطي للناس، راه هذه احسن حاجة الصاد. راه هذه القضية ديال الكفان ويجمعوك في كفن، فين غيجمعوك في رانج روفر؟ راه غيجمعوك في كفن الصاد. المهم هذه العقلية الصاد ما غتلقاهاش في شي دولة اخرى. انا بالنسبة للناس اللي في المغرب، هذه القضية ديال راه في الاخر ما غتدي معاك والو، راه ما كيقولوهاش المراكن هنا. هادشي هذا راه كاين في افريقيا. هنايا راه كلشي خدام على راسو، ما كيتسوقش كاع، عايش بخير، واكل شارب، ما كيجمعوا غير سميتو ولكن كيتساراو. هاد القضية ديال العالم الثالث هما الوحيدين اللي تيبقاو جماعة كبري، جماعة صغري الكبري ولا مع سميتو، وتيقول لك باللي غادي تمشي وغتلقى غير شبر وجوج صبعان صافي. هادشي راه ما كاينش، ما كنسمعوش انا هادشي. تقول لي ترجم لي هاد الجملة l'anglais، راه خاصني نستنى واحد 10 دقائق باش نقول لك الترجمة ديالها، لانها ما كايناش في القاموس الانجليزي. So.